يلي مجرب البامية بهي الطريقة رايحة عليه كثير. خلينا نجيبها سوا من الدار ونبلش طبختنا. هي رح تكون أول طبخة من البامية اللي زرعتها السنة، وبشكل عام أول طبخة من خضرة الدار مثل ما بيقول السنة مباركة. وأكلتنا بدها بقدونس ونعناع، البقدونس صار جاهز وخلونا نجيب النعناع. في أطيب من ريحة النعناع الفريش. أكلتنا بدها فليفلي، بس ما كنت متوقع إنه فليفلاتنا صار عليهم قرن. ما شاء الله. البندورة فإسا ما صار عليها، في زهر بس لسه ما عقد، فاضطريت اشتري بندورة بلدي من عند جيراننا. أكلة اليوم بدها بامي كبيرة، خلونا نقمع البامي. هي نقمع والفاصوليا نقلف لأنه هي ليكو بتطلع قمع، ولا شو انتو شو بتسموها لهي الحركة إنه نشيل عقب البامي؟ شوفوا عم اشتغل بسكين صغيرة كرمالكم. يعني عن جد كرمالكم، لأنه أنا هديك السكين كتير بحبها وبرتاح بالشغل فيها، بس خلص قلت خليني اريح لهم نظرهم مشان ما يضلوا متضايقين. طبعا البامي ما رح نقليها وهي بهذا الحجم، رح نقطعها، بس ضروري تكون كبيرة مشان يكون هيك من جوا البزر. البامي الصغيرة كتير بالقلي فورا بتقرمش وما ما بتنجع. طبعا قبل ما بلش كنت مغسله كل الخضرة ومنشفتها، وهيك صارت جاهزة لنقليها. والبامي عم تنقلها، خلونا نجهز الخضرة. معلش البقدونس قطعه بهي بعد اذنكم. هي السكينة بحبها وبتعني لي كثير، لأنه هي جابها والدي الله يرحمه من ليبيا، كثير نوعيتها منيحة. بعرف إنها كبيرة بس تعودت استخدمها. هيك صار جاهز. النعناع، أنا نقطة ضعفي ريحة الليمون الفريش والنعناع، فرح ضل بالكون يا إلهي. تحملوني. وآخر شيء رح قطع البندورة. بندورة بقطعها بهذا الحجم. البامية انقلت واخذت هذا اللون الخرافي. انا من عشاق البامية المقلية حتى لو بس مع ملح. كيف هيك مع هالخلطة الرهيبة، بندورة، فلفلة خضراء وليمون، 3 حبات ثوم مهروس، ودبس الفليفلي شغل ايدنا. شوفوا هذا رح يشوف خيو، وشوفوا ما شاء الله هاللون. اذا بتحبوا الفيديو موجود على الصفحة. ومنملح، ومعلقة من زيت الزيتون. الجزء المفضل عندي عصير الليمون، ورشة من السماق. بنحرك كتير منيح. طلع الروائح والألوان، الله. والصحن اللي رح نسكب فيه حبة أمي تزينه بهالوردات الحلوة. يلا بسم الله. واللمسة الأخيرة ليلي بحب دبس رمان. وهيك بيكون فيديو اليوم خلص. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تعملوا follow وتحطوا like وتكتبوا لي رأيكم، واكتبوا لي مجربين سلطة البامية المقلية. سمعت إنه في ناس ما بيحبوا البامية، صحيح موجود هيك ناس بيناتنا؟ يلا بحبكم كتير، bye.